نيجاتيف 267.35. الجزء بتاع البروبلم عندي يا شباب، اول حاجه عندي a piece of copper its mass 400 جرام. ابص كده على اول حاجه عندي، هو مديني الماس ب 400. absorbed the quantity of heat، اخدت quantity of heat، ده ال 400 جرام ده اللي هي الماس، اخدت quantity of heat اللي هي 9360 جول، دي ال QP and its temperature rised from 20 to 40 to 80. ابص على what is the specific heat of the copper، هو عايز specific heat. ابدا كده عندي اول رول بيتكلم عن specific heat عباره عن ايه. الرول ده 3 اجزاء. اول جزء QP عباره عن mass تايم specific heat تايم الدلتا تي. ابص كده عندي اول حاجه اجيب اللي انا هحتاجها الدلتا تي. هي الدلتا تي عباره عن ايه؟ الدلتا تي عباره عن T2 minus T1. T2 اللي هي 80 degree minus 20 degree equal 60 degree Celsius. انا عايز السبيسيفيك هيت. السبيسيفيك هيت عباره عن نرول QP over mass تايم الدلتا تي. هبص عندي ال QP عبارة عن 9360 over الماس اللي هي 400 جرام تايم الدلتا تي اللي هي 60، تطلع equal 0.39 جول بير جرام دوت سيليزيوس. دي الفكرة لو طلب مني السبيسيفيك هيت وهو مديني في الرول عندي QP ومديني T1 و T2. شوف البروبلم بعدها. calculate the quantity of heat released when 350 جرام of the mercury is cooled. يبقى دي عندي الماس cooled from 77 to 12، يبقى عندي دي T1 ودي T2. What is the specific heat of the mercury? Where the specific heat of the mercury 0.13. هو هنا مديني specific heat. هو هنا طالب مني ال QP. ال QP عبارة عن mass تايم specific heat تايم الدلتا تي. اجي على جنب هنا اجيب الدلتا تي. هي الدلتا تي عبارة عن ايه؟ عبارة عن T2 minus T1. ال T2 عبارة عن 12 minus 77، هلاقي equal عندي هنا نيجاتيف 65 degree Celsius. الخطوة اللي بعدها هو مديني الماس ب 350، يبقى 350 تايم السبيسيفيك هيت اللي هي 0.14 تايم الدلتا تي اللي هي نيجاتيف 65 degree Celsius equal الرقم اللي هيطلع لي عبارة عن نيجاتيف 3185 جول. ودي الفكرة التانية لو طلب مني ال quantity of heat. خش على الفكرة التالتة. calculate the change in heat content for the following reaction. methane plus 3 chlorine تديني CH3 Cl plus 3 HCl. اول حاجه هبص عليها في الهيت كونتنت اول لما يطلب مني calculate the change in heat content، هبص على الاليمنت، هل في element في الايكويشن ولا لا. CH4 ده compound، 3Cl2 ده element، وعشان اتاكد ان هو element ابص على الهيت كونتنت تحت عندي مش هلاقي للكلوراين موجود. الخطوه اللي بعدها انا كده عرفت ان ده في element، ابص على الرياكتنت وهبص على البرودكت. الرول بتاعي عبارة عن ايه في الهيت كونتنت؟ ابتدي كده اول حاجة عندي في الرول بتاعي. الرول بتاعي عبارة عن دلتا اتش، عبارة عن دلتا اتش برودكت ماينس دلتا اتش رياكتنت. ابدا اشوف اول حاجة عندي فين البرودكت وفين الرياكتنت. هفتح البراكت بتاعي اللي هي CH Cl3
plus 3Cl HCl اقفل براكت minus CH4. الخطوة اللي بعدها equal 3 CHCl3 عبارة عن نيجاتيف 132 plus 3 تايم ال HCl اللي عندي قيمتها بنيجاتيف 92.3 يبقى تايم نيجاتيف 92.3. اقفل البراكت بتاعي ماينس الهيت كونتنت اوف ذا برودكت اللي هي نيجاتيف 74.85. احسب على الكالكوليتر بتاعتي هتطلع لي نيجاتيف 334.05 كيلو جول برمول. ده لو طلب مني الهيت كونتنت. البروبلم اللي بعدها calculate the heat content of ZnO. اول حاجه هبص عليها يا شباب لما اتفقنا مع بعض في الهيت كونتنت، اول حاجه هبص عليها الاليمنت. ابص عندي في اليمنت ايه، هلاقي عندي ان الZn ده element والاكسجين element، يبقى عندي ZnO. يبقى معنى كده ان الدلتا اتش بتاعت الرياكشن كلها عباره عن الدلتا اتش بتاعت الايه البرودكت نفسها. يبقى الدلتا اتش عباره عن دلتا اتش برودكت ماينس دلتا اتش الرياكتنت. دلتا اتش برودكت عباره عن ZnO ماينس دلتا اتش بتاعت الرياكتنت اللي هي بزيرو. كل دول equal negative 348. هلاقي عندي ان ال ZnO عبارة عن equal للنيجاتيف 348. ده لو طلب مني heat content لإيه element ومع heat content of product. البروبلم بعدها calculate the heat of solution.